السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إخوان أخوات، مرحبا بكم معايا في فيديو جديد، نتمنى يعجبكم. اليوم جيت نشارك معكم عشاء خفيف أو شلاضة بالخضرة المتوفرة في الدار. كما كتشوفوا معنا عندنا les pâtes، عندنا بطاطا مسلوقة، عندنا البيض مسلوق، عندنا البربه هي مسلوقة، عندنا الخيار، عندنا الخس مقطع، عندنا واحد الحبة ديال l'avocat، عندنا حبه المطيشه مقطعه، عندنا شوية ديال الحوت، شوية الهبره الحوت دايرة مشحره في شوية الزيت والبزار والملحه. كما كتشوفوا معايا المطيشه ديالنا كنستفوها كما كتشوفوا. صراحة كتشبع هاد الشلاضه، كتشبع، لاننا فاش درناها قلنا زعما كان غتكون دايرة، غتكون غير شلاضه وصافي، لكن تبارك الله شبعاتنا. زوينة العشاء ولا الغدا نيت. صراحة درتها كمية، غير كمية قليله، داكشي اللي متوفر عندي في الدار، ولكن تبارك الله دارت شبعاتنا. كما كتشوفوا حنا درنا هاد les pâtes راه سلقينها في الملحة والماء تطابت، يعني قياس زلافه صغيرة. هنا واحد 3 البطاطات متوسطين مع شوية ديال الرز حتى هو سلقناه. كنديروا المكونات مع بعضياتهم وكنديروا معاهم المايونيز. تندير هاد المايونيز درتها بالحليب، تنشاركها معكم ان شاء الله. جات زوينة مع شوية الملحة والبزار، وحكيت فيها الثومه. هي المايونيز ديالنا درناها، وغنخلطوا كلشي ونبداو نقادو الشليضه ديالنا. قلت نشاركها معكم، نتمنى تعجبكم. كل واحد وطريقته، كل واحد المتوفر عنده. انا كندير شوية الخس كنزوق به، الزواق على حسب او التزيين على حسب كل واحد واشنو كيبغيو وشنو متوفر عنده. والله ييسر الامور للجميع. ما تنساونيش من اللايكات ديالكم. والناس القدام راكم موالين الدار، الناس الجداد مرحبا بكم. نتمنى يعجبكم الفيديو ديالي وتجربوا هاد الشليضه. انا درتها بداكشي متوفر عندي في الدار، شحال من حاجة ناقصه بحال الزيتون بحال هذا، ولكن المهم درنا داكشي اللي كاين. ماشي ضروري نتسناو حتى تجمعوا لنا المكونات كاملين عاد نديروا واحد الحاجة كنبغيوها ولا عزيزه علينا. صراحة درناها للعشاء كتشبه، القياس ديال 5 الافراد كلينا منها وشبعنا. الله يجعل البركة. اللي كتوحم سمح لينا، سهلة ما فيهاش شي حاجة كثيرة. هنا الخيار نسيت ما قلتوش، الخيار مقطع صافي. كنستفو كلشي بالطريقة اللي بغينا، بالزواق اللي كيعجبنا. هنا كانت واحد الحبة ديال l'avocat قطعتها ودرتها حتى هي من الفوق، شوية المايونيز، شوية ديال طريفات ديال الحوت، هبره ديال الحوت هكذا مشحره في شوية الزيت العود ومليحه والبزار صافي. وكنحطوا كلشي كما كتشوفوا معنا، وكنديروا المايونيز ديالنا وكنقدموها بالصحة والراحة. نتمنى تعجبكم وتجربوها. الصراحة هاد الشلاضه هادي زوينة، كتشبع وصحية وشحال من حاجة. غير حنا بعض المرات كنبغيو داكشي المقلي وكنبغيو واش غدير الصبر وصافي. هنا كندير البيض مسلوق حكيته، وهذا هو العشاء ديالنا. نتمنى يعجبكم وتجربوه. بالنسبة للناس اللي كتعجبهم شلاضه، اللي ما كتعجبهمش ما عندنا ما نقولوا. هنا كنزينو هنا بالمايونيز ديالنا صافي، وكنحطوه على مع حدا الطبيله، اللي بغى يزيد كيجي الصراحة زوين. نتمنى يعجبكم وتجربوه وتبارك الله عليكم. ها هو الشكل ديالها النهائي.